دقيوس، كاش حاجة تنشرب عندك؟ انا ميت بالعطش. ما عنديش خويا دقيوس، وانت كاش حاجة تشرب عندك؟ منين خويا بغيوش منين؟ شاب يضرب جاره بخنجر ثم جار جاره ثم يعتدي على أمه وأبيه. ما يحشمش هذا شاموت هنا. الشاب المدعو نونحة يشتم أبوه ثم جاره ثم جار جاره ثم يعتدي على أخته وأخت أمه والسيري. يا خلاص اسكت على جدنا الحلوفة، يجبد لي كاع الفاميليا تاعو هنا ولا؟ والله ما يحشموش تهضرك على بالك، هذا ما يعرفش يشتم، هذا الجيل تاع درك ما يعرفوا يدير والو يا صاحبي. بكري انا كنت قبيح وما نسواش، ما كنتش ندير هكذا. هيا اسكت على جدنا اسكت، هيا انت كنت غير تكف. نقول لك حاجة، راح الوقت هذاك الزين يا بحيلك. حنا يا بكري حنا الدب جاي بحيلك، وكنا spectacle يا بحيلك، كنا التفنن اللباقه واللياقه، غير ها روح ولي اضرب جيب gauche droite اعطي ايه حشرة. راح الوقت هذاك راح يا خويا. ايه تقيوش الايامات الزينين يا حشرة. شبالو هذاك اللي كان يحقرك؟ شكون هذا اللي كان يحقرني؟ واحد دوش. يا واحد دوش، روح دوك تشبع كف، روح خلي روح دوك نواشي لك، روح بالك اي طير اي عفطي اي واش خداتني شبهني راك جيت تعاود بالك. شفت جيت تعاود ولا ما جيت؟ بالعقل يا خويا بواحد دوش. علاش راك تحقر فينا؟ علاش ما كاينش واحد يكرهنا اخويا مقيس، ما تواشينيش هكذا. حبس حبس حبس، انت ما ترباش ولا كيفاه؟ قلت لك ما تجيش مسو، هذا راه في عنايتي. او جا خويا مقيوش قول حاجة، هضر معاه هنا انت راجل مقيوش. اليوم خلاص حكايتك، فهمت؟ Tu es un homme mort. يهضر معاه، هضر معاه، الا انت راجل هضر معاه. ما تحشمش يا واحد الشاموت هنا وقت ندير لكم تزور في التاريخ هنا يا خويا، يبدلوا في التاريخ يا خويا. انا ندير لا لا هضر الساعة، قول الساعة ماشي. لا لا كي هضر الساعة قول لا لا نقول لك حاجة، كونك راجل، هذا هو الراجل يقول الساعة، إلا لا لا بلا ما كانش اللعب. أنا كنت ندير لك فيها، شحال ما خطرة كنت نسلك من يدو يا خويا. احشم يا الدوس، واش يقولوا علينا الناس؟ يا الدوس اشفع عليها، أنا والله ما نسكت، أنت حقار نتايا، لو كانوا هنا خويا دقيوش والله ما دير هكذا. احشم يا ربي جي دقيوش يا دوس. شحال ما خطرة نقول لك جامي تحقر اللي يضعف عليك يا محيلك. قيوش راك جيت، وريلو حبيبي وريلو. غير تعكف هذا خويا مقيوش. ايوا بين شطارتك دركا بين. ايوا قيوش ما تقتلوش، ها تقتلوش، خليني نضربو من بعدا. غير تعكف هذا قلت لك واش بيك؟ ايا رشقو انا، اي روح تبع هادي ليك، هادي ليك، شوف شوف شوف. ايوا ايوا روح ايوا زيد ادنا. حنا ما سمعنا، كنتو ديروا طريحه في زوج. ايا اسكت على جدنايا، كنت معنا يا اخي خراط يا اخي يا حسران. حنا كنا بحال هكا الوقت زين، كانت المعيشة يا جدك. هي صح كانت الميزيريا، بصح حنا كنا زايين، واش من السهرات، واش من الحفلات، واش من الطلعات، واش من الحبطات، واش من الدخلات، الخرجات. اسكت على جدنا خلاص بديت تسكت، صحيح اسكت. هي والله سيدي حنا كانت عندنا موهبة يا مقيوس، شفا كانت عندنا موهبة ربانية يا محينا، كنا fort في الشطيح يا حسرة. يا حسرة واحد ما كان يغيب عنا في الشطيح، حنا فتنا هذاك ميكايل جاكسون ولا البارح واش يعرف هذا جاكسون هذاك، اقسم بالله غير شوف شوف، كنا كي ندخلوا الحفلة يا محينك، كنت انا ندخل بكتفي هكذا، ندخل الحفلة نصدم هكذا بكتفي، ايوا روح ابدا، وبقيوش كان يدخل برجله، روح جيت ايوا ايوا ايوا، كنا لابيش نرعدوها يا محينك يا خويا يا خويا يا خويا. Ça va beau gosse لاباس؟ هيا هيا من بعد ما كاش دخله اليوم، هيا ولو. علاش واش كاين؟ خلينا ندخلوا نشطحوا. ما كاش دخله، البارح درتو تبهديل، حميتو على الراجل ضربتوه. وراك غلط شبهني، حنا نتحموا على واحد، السيد واحد طاح يتخبط في الارض، حنا خاطينا مشاكل. Déjà نسالها لكم، بطاطا اللي بعتوا لي البارح فاسدة. وراسك العزيز ما كنا في السوق، كنا في مارسيليا. او سقسيه. بركة ما تكذبوا، ما كاش دخله. خلينا ندخلوا يا سيدي، وش بيك؟ خلينا نشطحوا، خلينا نحرقوا يا سيدي. حنا ناس حبينا نشطحوا، حنا ناس بالطبع هذا ما كان. نقول لك حاجة مجيه راح على بالك، كل خليتني نشقلوا يا صاحبي. دقيوس ماشي وقت الدبزه، خلينا ندخلوا نشطحوا. الى رجل هاي ندخلوا نشطحوا. عمي دقيوس، عمي مقيوس، خليوني ندخل نشطح معاكم. يا وليدي وانت راك صغير، وغدوه ان شاء الله تقرا. غدوه ما نقراوش، المعلمة ما تجيش، خلوني ندخل نشطح معاكم، حاب نولي شطاح كبير، دخلوني معاكم. علاه يا حشرة، واش بك انت وليدو؟ حاكم صالحي. حاكم صالحي؟ والله غير عجبني الوليد هذا، خليه يدخل يشطح دقيوش. اي يدخل يشطح بصح السنة قال واش قال ما راكش معنا. اي صحيح. يو دقيوش، السيد هذا وراني شايفه يرحم والدين والدين. وين راه؟ هاد السيد هذا واش طاح ويغني، وين راني شايفه؟ وين؟ كاش حاجة تنشرب عندك؟ انا ميت بالعطش. ما عنديش خويا دقيوش، وانت كاش حاجة تشرب عندك؟ منين خويا مغيوش منين؟